السلام عليكم اخواتي الغزالات، لاباس عليكم؟ كيف بقيتوا؟ في امان الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي فعاله بزاف للناس اللي كتعاني من السعال والكحه والبرد. الوصفه بصراحه انا تنديرها ولقيت راحتي عليها، وحتى لعائلتي تنديرها لهم. تنتمنىكم انكم تتبعوا لا فيديو وديروها للعائله ديالكم، الناس اللي كتعاني من السعال في هذا البرد. هاد الوصفه هي عباره على حليوات على هذا الشكل، تنديروهم في الدار بواحد المكونات اللي هي صحيه بزاف وتتحارب البرد كيف ما تشوفوا معايا. ما نطولش عليكم، غادي ندوزو لتحضير الحليوات ديالنا او الفانيت ديالنا. غادي نحتاجو كاس سكر سنيده، غادي نديرو في المقله، غادي نزيدو عليه 2 معالق كبار ديال الماء، بحال اللي غادي نديرو الكراميل. نردو فوق البوطه على نار مهيله باش ما يتحرقناش السكر. غادي نضيف نص عصير حامضه، من الاحسن تكون بيو يعني تكون طبيعيه ما فيهاش ادويه. نحركوا السكر ديالنا باش ما يلصقش كيف ما قلت لكم على نار مهيله. غادي نضيف حبات ديال القرنفل، ما نكثرش بزاف، ندير 4 أو 5 ديال الحبات كافيين. كلنا تنعرفوا الفوائد ديال القرنفل، هو الفوائد ديالو كثيره وعديده. هو كيوقينا من الالتهابات وان انتي اوكسيدون غزال بزاف، يمكننا ندمجوه حتى في الاطباق ديالنا انتما كتشوفوا. غادي نضيف معلقه صغيره ديال الزنجبيل او سكينجبير، حتى هو الفوائد ديالو كثيره وكثيره بزاف، وتيوقي من ضربات ديال البرد ينقي الجهاز التنفسي. غير هو من الاحسن يكون مصايب على اليد، يعني معمول في الدار وعارفين مصايبينه على يدينا، يعني دقينه على يدينا. كيف ما قلت لكم انا هاد الوصفه مجرباها وفعاله وبغيت نبارطاجيها معكم بالنسبه للناس اللي غادي يشاهدوا الفيديو. صراحه يجربوها ما يعكزوش عليها، راها فيها كلها مواد طبيعيه. غير هو بالنسبه للناس اللي كتعاني من مرض السكري او عندهم السكر ما كنظنش انهم يقدروا ياخذوها لان فيها السكر. غادي نبقى نحرك حتى يولي لي السكر بحال الكراميل كيف ما تشوفوا معايا على نار مهيله دائما. غادي نضيف ملعقه ديال العسل، تكون حره، تكون عسل مزيانه دو بون كاليتي ديال العسل. الا ما كانتش مزيانه يعني ما درنا حتى شي حاجه، لابد تكون عسل حره مزيانه. خلطوها مع ديك العناصر، تذوب حتى هي مع السكر والعناصر الاخرى. بزاف ديال الناس ياخذوا الادويه ولي زونتيبيوتيك ولكن ما كاينش النتيجه، يعني تيبقاو دائما تيسالوا. وبصراحه بغيتكم تبارطاجيو هذه الوصفه مع الناس اللي كتعرفوهم او الاقارب ديالكم، غادي تفيدوهم بزاف. الا داروا هذه الوصفه ان شاء الله غادي يلقاو راحتهم.
دابا غادي نزول العويدات ديال القرنفل. كيف ما تشوفوا معايا اللون ديال السكر ديالنا والعسل والعناصر اللي درنا ولات بحال الكراميل. غادي نزولهم فوق النار وغادي نشكلو بحال حليوات صغار. نتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه. غادي ناخذ صينيه على هذا الشكل ونديرو فوق منها بابي سولفيغيزي ونبداو ننزلو ديك الحليوات ديالنا بالمعلقه كما غادي تشوفوا. كما كتشوفوا اللون ديالها ولا ذهبي يعني بحال الكراميل. غادي ننزلو على هذا الشكل هذا اقراص على هذا الشكل بحال حليوات صغار. يعني واخا ما غاديش يجيو متساويين، المهم هو الفائده ماشي الشكل. دابا غادي نخليهم ينشفوا مزيان. بالنسبه للسكر كما تعرفوا راه دغيا تينشف على هذا الشكل هذا. هما الحليوات ديالي دغيا نشفوا كيف ما تشوفوا اللون ديالهم زوين بزاف وحتى المذاق رائع. من فوق هذا الشيء يعني فيهم الفائده يعالجوا. غادي نرش فوق منهم شويش ديال السكر صغير، الا ما بغيتوش ديروه غادي تفاداوه. انا درتو على يتر الوليدات باش ياكلوهم. الحليوات ديالي هما واجدين، نحتفظوا بهم في شي قريعه ديال الزاج، من الاحسن ما تكونش بلاستيك. صحيين يمكن نتناولوهم كل نهار، حتى الناس اللي ما براتش ياخذوهم. صحيين وفيهم مواد صحيه بزاف. نتمنى تبارطاجيو هذا لا فيديو مع بزاف ديال الناس اللي كتعرفوهم باش تعمل فائده ان شاء الله ويجربوا هذه الوصفه. فعلا راها غزاله ومفيده بزاف. تنتمنى تخليو لايك وتخليو لي كومونتير تشجعوني به. الى فيديو قادم ان شاء الله والى وصفه جديده. بسلام عليكم.